اليوم أنت قادر. خبر الناس ووعيهم. تقدر ما تعمل ضغط على شبكة الاتصالات بأنك ما تستعمل الهاتف أو الموبايل والمسجات بحالة الضرورة وبس، مشان تترك مجال لغيرك إذا كان مضطر للمساعدة. اليوم أنت قادر. خبر الناس وعيهم. سوريا لي، سوريا لك، سوريا إلنا كلنا.